السلام عليكم. لو هممكم تعرفوا طريقة عمل سمكة القرش بالتفصيل بالصلصال الحراري يبقى تابعوا معايا الفيديو ده من أوله لآخره. يا ريت لو انتوا لسه أول مرة تشوفوا فيديوهاتي أو مكسلين تشتركوا، يا ريت متنسوش تعملوا سبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، كمان تعملولي لايك لو الفيديو ده عجبكم. زي ما انتوا شايفين انا مجهزة ورقة رسم عليها صورة القرش، وكمان عندي مج وعندي ادوات وعندي مجموعة صلصال. اهم حاجة في الصلصال دوت درجة القرش، درجة لون القرش انا عملتها رمادي مزرق. عملت رمادي وزودت عليه ازرق لغاية ما وصلت للدرجة دي، ودي اللي انا ارتحت لها نفسيا اشتغل بيها. كمان هيبقى معاها ابيض وهيبقى معاها الاسود. انا هشتغل يا جماعة بالصلصال، وكل ما هشكله واقطع منه هروح مركباه على الرسمة بتاعتي لغاية ما هطلع الشكل بتاعي. بعد كده هنقله على المج وابدأ اعمل التفاصيل بتاعته. المراحل دي كلها مش محتاجة شرح مني خالص الفيديو دوت، فانا هسيبكم مع الميوزك، ولو في حاجة مهمة هرجع لكم تاني.
بس وهنجهز الاسم اللي هيتحط على المج من القالب. لو الصلصال بتاعكم طري شوية ممكن تحطوا وهو في القالب، حطوه في الفريزر دقيقتين هتلاقوه بيتخلع معاكم سهل جدا وحلو قوي. هبدأ اركب الحروف بتاعتي ويبقى المج بتاعي كده جاهز. هزود له تاتشات حمرا بس عند البق ويبقى جاهز ان انا ادخله ويستوي. ولما يطلع من التسوية كمان افكه والزقه ويبقى جاهز ان هو يتسلم للعميل. يا رب يكون الفيديو عجبكم. انا عارفه ان الفيديو المره دي بسيط وسريع قوي، بس ان شاء الله يا رب يكون افاد اي حد منكم. تنسوش تشتركوا في القناه وتعملوا سبسكرايب، تفعلوا الجرس، تعملوا لي لايك لو الفيديو عجبكم. سيبولي في الكومنتات ايه الفيديوهات اللي انتوا عاوزينها، واستنوا ان شاء الله الفتره الجايه هنزل لكم فيديوهات كتير ان شاء الله يا رب تعجبكم. سلام عليكم.